السلام عليكم، اهلا بيكم في نادي العلوم. النهارده ان شاء الله هنشرح مع بعض الدرس الاول من المفهوم الاول بعنوان الاجهزه والطاقه من علوم الصف الرابع الابتدائي للترم الثاني. في الحقيقه انا بقى مش هقدر اديكم مقدمات كتير، انا حابب ان احنا نبدا نشتغل على طول وندخل على طول في الشرح. انا كنت بفكر لفتره طويله ايه احسن طريقه ان انا اشرح لك بيها، بحيث ان ما يبقاش فيه اختلاف ما بين المدرس اللي انت بتسمع له الشرح اللي انت بتتعامل معاه وبتسمعه، وما بين الوقت اللي انت بتذاكر فيه. تلاقي ان المستر بتاعك بيشرح بطريقه، وتلاقي ان الكتاب او المذكره اللي انت بتذاكر منها بطريقه تانية خالص. فلقيت ان انسب طريقه ان احنا نعمل بيها وهو ان انا هذاكر معاك من الكتاب. وفي الحقيقه ان انا اخترت كتاب الاضواء عشان نشتغل منه. ان شاء الله هنبدا ان احنا نقرا مع بعض كل معلومه، وابدا ان انا اشرحها لك هنا، سواء اشرحها لك بشكل شفوي او على السبوره. تمام كده؟ عايزك تسمي الله وتصلي على النبي، وخلينا بقى نبتدي. طيب، ركز معايا. دلوقتي احنا في الدرس الاول هنتكلم عن ايه. هو فتح معاك كلام وقال لك يحتاج الهاتف المحمول. الهاتف المحمول ده اللي هو التليفون بتاعك، ماله؟ إلى طاقة نواط عند تشغيله. فكر معايا، هو التليفون اللي احنا بنستخدمه عشان يشتغل محتاج طاقة ايه؟ فسامع حد شاطر بيقول ان هو محتاج طاقة كهربية. والدليل على كده ايه؟ ان انت عشان التليفون ده تشحنه مثلا ل100% او 90%، انت بتعمل ايه؟ بتجيب الشاحن بتاعه وتحطه في الفيشة وتربط التليفون بيه. فانت كده ايه؟ بتدي للتليفون ده او الهاتف المحمول ده طاقه كهربائيه، بتديله كهرباء عشان ينفع يشتغل او يقدر ان هو يشتغل. اذا فالهاتف المحمول او الاجهزه الكهربائيه بشكل عام بتحتاج الى طاقه كهربائيه. ده حتى بص افهم الكلام، اسمها اجهزه كهربائيه، يعني الاجهزه دي عشان تشتغل، عشان تقوم بدورها، هي محتاجه الطاقه الكهربائيه. اذا فانت هتختار معايا مين؟ هتختار معايا الطاقه الكهربائيه. تمام كده؟ في اي حاجه صعبه؟ لا. طيب تعال نكمل. تعلمت في الفصل الدراسي الاول اللي هو الترم الاول ان الطاقه هي القدره على بذل شغل. يبقى الطاقه هي عباره عن ايه؟ القدره على بذل شغل. وانا حابب ان انت تبقى فاهم الكلام ومتخيله. الحوار مش فكره ان انت حافظ المعلومه بتسمعها. تعالى كده تخيل الجمله اللي احنا لسه قايلينها دي، فكر كده معايا. القدره على بذل الشغل. هو يعني ايه بذل الشغل الاول؟ بذل الشغل يعني ان انا اقدر اقوم بحاجه. يعني مثلا تعالوا نعمل مسابقة مع بعض. هنفترض ان انا جمعتكم كلكم وقلت لكم يلا يا اولاد هنعمل مسابقة، اللي يقدر ان هو يجري اسرع واحد ويكسب السباق هو ده اللي هيكسب معايا. تمام؟ وهديله 500 جنيه. فطبعا كلنا اتحمسنا، وعشان نكسب المسابقة وناخد المركز الاول ونبقى اسرع واحد في المسابقة ونكسب ال 500 جنيه. فلاحظنا ان في واحد من زمايلنا عمل ايه؟ قبل ما يبدأ السباق لقى ان هو عشان يقدر ان هو يجري، يقدر ان هو يقطع مسافة كبيرة، يقدر ان هو ياخد سبرنت ويسابق بقية زمايله، لقينا ان هو ما عندوش طاقة. بص خامل كده، مش قادر ان هو يتحرك، مش قادر ان هو يجري، يا دوبك ده شايل نفسه بالعافية. هل الشخص ده بنقول ان عنده طاقة عالية ولا طاقة قليلة؟ فسامع حد محترم بيقول لي لا، هو بما انه يا مستر مش قادر ان هو يجري ومفرهد كده ومهبط، فاكيد ده طاقته قليلة. اذا عشان يقدر يجري ويتحرك ويعمل شغل ويعمل وظيفة معينة هو محتاج طاقة. اذا فالطاقة هي ان انا لو انا قلت ان انا عندي طاقة يبقى انا قادر ابذل شغل، انا قادر اتحرك، قادر اقوم بحاجة معينة. لكن لو انا ما عنديش طاقة، لا انا مش قادر ان انا اقوم بالشغل او مش قادر ان انا اقوم بالحركة. اذا فالطاقة هي ان انا قادر اقوم بشغل معين، اقوم بوظيفه معينه، اقوم اجري، اقوم اتحرك، اقوم اطلع على السلم، اقوم اشيل مش عارف ايه، اقوم اذاكر او هكذا. اذا فالطاقه هي القدره على بذل الشغل. عايزك وانت بتذاكرها وتفهمها تبقى فاهمها بالتخيل. اذا انا عندي طاقه يعني انا قادر اقوم بشغل او وظيفه معينه. جميل جدا، كمل معايا. وانها يمكن ان تتحول من صوره الى اخرى. الطاقه ينفع تتحول من صوره الى اخرى. اديك مثال. المصباح الكهربي او اللمبه، مالها؟ اللمبه دي بيحصل فيها تحول الطاقه ازاي؟ اشرح لي. اللمبه دي بتاخد الطاقه الكهربيه، بتاخد الكهرباء، الطاقه الكهربيه، وبتحولها من مجرد كهرباء الى ضوء، الى طاقه ضوئيه. تعالى كده نكتب الكلام اللي احنا بنقوله ده. تعالى كده. يبقى احنا بنقول ايه؟ بنقول ان انا عندي المصباح
الكهربي. المصباح الكهربي ماله؟ المصباح الكهربي ده بياخد الطاقة الكهربية. جاي له سلك متوصل بسلك ماشي فيه كهرباء، ماشي فيه طاقة كهربية. فالمصباح بيحول الطاقة الكهربية إلى إيه؟ سامع حد جميل قال إلى ضوء، إلى طاقة ضوئية. ممتاز، حلو. وسامع حد أشطر منه قال يا مستر مش طاقة ضوئية بس، ده كمان بيطلع معاه طاقة حرارية، بيطلع حرارة. مش مصدق؟ قرب كده من اللمبة هتلاقي انها طالعة منها حرارة، هتلاقي انها دافية او سخنة كمان. اذا فالطاقة الكهربية بتتحول الى طاقة ضوئية وطاقة حرارية. المغزى اللي انا عايز اوصله لك ايه؟ هل الطاقة تحولت من صورة الى اخرى، من شكل الى اخر؟ ده مثلا المصباح الكهربي، اللمبة اللي موجودة في الأوضة بتاعتي حولت الطاقة الكهربية إلى طاقة ضوئية أو حرارية. إذن فارجع معايا بقى كده وركز. إذن ففعلا أنها يمكن تتحول من صورة إلى أخرى. جميل جدا. كمل. الشمس هي مصدر الطاقة الرئيسي على سطح الأرض. طبعا الشمس هي مصدر للطاقة الضوئية ومصدر للطاقة الحرارية، وبما ان الشمس دي بتنور معظم اجزاء الارض وبتدينا الطاقة والدفء، فاحنا بنعتبرها انها هي المصدر الطاقة الرئيسي على سطح الارض. جميل. طيب جاء بقى يكلمك عن ايه؟ عن تحولات الطاقة في الأجهزة الحديثة. إزاي؟ قال لك تساعدنا التكنولوجيا في تحويل الطاقة الضوئية القادمة من الشمس إلى صور مختلفة من الطاقة. مش فاهم؟ تعال ناخد مثال. عندنا حاجة اسمها الألواح الشمسية. طيب حلل معايا كده قبل ما ندخل في الشرح. كلمة ألواح يعني إيه لوح؟ لوح يعني زي اللي أنت شايفه ده، اللي أنا ماسكه ده اسمه لوح. يعني إيه لوح؟ يعني حاجة عريضة كده وليها سمك رفيع شوية. تمام؟ طيب الألواح دي علشان هي بتستخدم الطاقة الضوئية اللي جاية من الشمس فسميناها ألواح شمسية. تمام؟ طيب جميل قوي. مالها بقى الألواح الشمسية دي؟ قال لك تستخدم الألواح الشمسية في تحويل الطاقة الضوئية، ضوء الشمس يعني، القادمة من الشمس إلى طاقة كهربية تستخدم في تشغيل الأجهزة الكهربائية. يعني تعال نشرح اللي احنا لسه قايلينه ده بكل بساطة. يعني ايه؟ بص يا سيدي، أنا عندي هنا الشموسة أهو، أنا عندي شمس موجودة أهي. طيب وعندي بيت جميل جدا أهو، ده بيت أهو، وادي هنا شباك وادي هنا شباك. طيب الألواح الشمسية من ضمن الأماكن اللي بتتواجد فيها أو بتتركب فيها هي إنها بتتحط على أسطح البيوت. يعني البيت من فوق على السطح بتاعه كده بتتركب مين؟ الألواح الشمسية. ماشي. مالها بقى الألواح الشمسية دي؟ الألواح الشمسية دي الضوء بتاع الشمس جاي ماشي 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 ماشي، الضوء بتاع الشمس جاي من الشمس وبيقع وبيسقط على الألواح الشمسية. طيب الألواح الشمسية دي بتاخد الطاقة الضوئية دي، بتاخد ضوء الشمس، تاخده كده وتعمل ايه؟ تبدأ انها تحوله إلى كهرباء، تنتج كهرباء، تحول الطاقة الضوئية اللي جاية من الشمس إلى طاقة كهربية. إذا فتاني يبقى اهو الشمس جايبة الضوء عمال يسقط على مين؟ على الألواح الشمسية. فالألواح الشمسية تاخد الضوء ده وتحوله إلى إيه؟ تحوله إلى طاقة كهربية، كهرباء يعني. وناخد بقى احنا بعد ما الألواح الشمسية دي ادتنا الكهرباء، الطاقة الكهربائية دي، ناخد احنا الكهرباء ونستخدمها بقى في ان احنا نشغل أجهزة مختلفة. زي مثلا المصباح الكهربي. يعني في بعض المنازل، في بعض البيوت والمنشآت بتبقى مركبة الألواح الشمسية اللي أنا بكلمك عليها دي. فيعملوا إيه؟ بيبدأوا إن هم أول ما الشمس إنها تظهر وتطلع الألواح الشمسية تشتغل. إزاي؟ تاخد الضوء اللي جاي من الشمس ده، تاخد الطاقة الضوئية وتعمل إيه؟ تبدأ إنها تحولها لكهرباء.
فالكهرباء هنبدأ بقى ننور بيها لمبة، نشحن بيها تليفون، نشغل بيها تلاجة، نشغل بيها غسالة، وهكذا. فهمتوا يا ولاد؟ فليه اتسمت ألواح شمسية؟ لأنها لوح بيستخدم الطاقة الشمسية. تمام؟ طيب اهو تعالى بقى نقرا اللي احنا كنا بنتكلم فيه. طيب اهو يبقى تستخدم الالواح الشمسيه في تحويل الطاقه الضوئيه القادمه من الشمس الى طاقه كهربائيه تستخدم في تشغيل الاجهزه الكهربائيه المختلفه زي المصباح الكهربي، الهاتف، الغساله، المبرد او الثلاجه، التكييف، وهكذا. طيب المخطط التالي بيوريك نفس اللي احنا كنا بنتكلم فيه. تعال بص كده، ادي الشمس اهي. مالها الشمس يا عمنا؟ الشمس طلعت طاقه ضوئيه، ضوء الشمس اهو، ضوء الشمس اهو. طيب الالواح الشمسيه عملت ايه؟ امتصت، اخدت الطاقه الضوئيه دي اللي جايه من الشمس، وبعدين بدات انها تحول الطاقه الضوئيه دي جواها الى طاقه كهربيه. والطاقه الكهربائيه دي بقى مثلا استخدمناها في ايه؟ في ان احنا نشغل الهاتف المحمول او الفون بتاعنا. تمام اهو. تمام. طيب ما تحولات الطاقه اللازم حدوثها لضوء الشمس لكي تستطيع تشغيل الهاتف المحمول؟ قال لك ايه؟ ان الطاقه تتحول الطاقه الضوئيه داخل الالواح الشمسيه الى طاقه كهربائيه تستخدم في تشغيل المحمول. اعتقد كده ما بقاش في اي حاجه صعبه. طيب تعال نخش على نشاط 2. بيتكلم عن ايه؟ بيتكلم عن الطاقة في السيارات اللعبة التي يتم التحكم فيها عن بعد. يعني ايه؟ مش انتوا عارفين يا اولاد لما تروحوا مثلا محل لعب بتلاقي ان في عربيات بتشتغل بالريموت؟ تبدأ ان انت تمسك ريموت كده وتخليها تتحرك من بعيد، اسمها تحكم عن بعد، عشان انت بتقدر تتحكم فيها من بعيد، من مسافة. طيب هو بقى عايزين نشرح ازاي الحوار ده بيتم، الطاقة اللي بتبقى موجودة هنا بتشتغل ازاي، بتتحول ازاي، وهكذا. تعالوا نشوف. الطاقة داخل الأجهزة. تحتاج الأجهزة والألعاب التي نستخدمها في حياتنا اليومية إلى طاقة. زي ما اتفقنا، أي جهاز أو معظم الأجهزة عشان تشتغل فهي محتاجة طاقة. تمام؟ عشان تقدر إنها تشتغل وتقوم بوظيفتها لكي تتحرك وتقوم بعملها. طيب بعض الأجهزة والألعاب يمكن التحكم فيها من بعض، زي مثلا في محل الالعاب تلاقي طياره هليكوبتر كده بتقدر تتحكم فيها من بعيد، من مسافه بعيده. تلاقي عربيه سباق او عربيه عاديه تقدر تتحكم فيها من بعيد، وهكذا. طيب ازاي بقى انا بتحكم فيها؟ بكل بساطه، انا عشان اتحكم فيها فانا محتاج مصدر للطاقه، محتاج طاقة، محتاج حاجة تديني طاقة عشان اقدر احرك العربية دي، عشان اقدر احرك الطيارة الهليكوبتر دي، وهكذا. صح؟ فالسؤال هنا، مصدر الطاقة هنا بنستخدم ايه؟ هل بنستخدم مثلا الطاقة الشمسية؟ لا. هل بنستخدم مثلا الطاقة الكهرومائية؟ لا. ما احنا بنستخدم ايه؟ بنستخدم الطاقة اللي موجودة داخل حاجة اسمها البطاريات. كوماندر، بكل بساطة كده يا مستر، بكل بساطة اشرح لي كده واحدة واحدة حوار البطارية ده بيبقى ماشي ازاي. بص يا سيدي، انا بسطت الحوار على الاخر. البطارية دي هي حاجة معينة جواها طاقة، تحتوي جواها على طاقة. يبقى اي بطارية في الدنيا جواها طاقة. تمام؟ طيب الطاقة دي نوعها ايه؟ ما احنا عارفين ان في انواع واشكال مختلفة للطاقة. الطاقة ممكن تبقى كهربية، ممكن تبقى ضوئية، ممكن تبقى حرارية. ايوه، يعني البطارية اللي جواها طاقة دي نوع الطاقة اللي فيها ايه؟ ركز. البطارية دي جواها طاقة اسمها طاقة كيميائية. اسمها ايه؟ طاقة كيميائية. تاني، البطارية جواها طاقة، نوع الطاقة اللي جوه البطارية دي اسمها طاقة كيميائية. حلو؟ طيب إذا فأنا هديك مثال. وانت بتستخدم التلفزيون بتاعك، مش انت التلفزيون ده بتتحكم في القنوات، تجيب القناة الأولى، القناة 10، القناة 15، تقلب هكذا. بتقلب ازاي؟ هتقول لي أنا بمسك الريموت وببدأ إن أنا أتحكم فيه. هو الريموت ده شغال ازاي؟ ازاي قدرت تتحكم في التلفزيون؟ هتقول لي اصل الريموت ده جواه بطاريه، البطاريه دي مالها بتعمل ايه؟ بتاخد الطاقه الكيميائيه دي وتقدر انها تستخدمها عشان تتحكم في الاجهزه المختلفه، تلفزيون، عربيه لعبه، طائره هليكوبتر، وهكذا. جميل قوي، انا كده فهمت الفكره الاساسيه، القاعده. تعال بقى نشوف هو عايز مننا ايه.
يبقى بعض الالعاب والاجهزه والالعاب يمكن التحكم فيها عن بعد. ماشي. حيث تعتمد في تشغيلها على البطاريات كمصدر للطاقه. مثال تشغيل العاب الاطفال. طيب وريني. قال لك تستخدم معظم هذه الالعاب البطاريات التي تختزن طاقه كيميائيه كمصدر للطاقه. زي ما اتفقنا بقى، انت الجهاز ده بتحط جواه بطاريه. ليه؟ اصل البطاريه دي فيها طاقه، نوعها طاقه كيميائيه. حلو. فالطاقه الكيميائيه دي مصدر للطاقه عشان اقدر اتحكم في الاجهزه المختلفه، اقدر اتحكم في التلفزيون، اقدر اتحكم في العربيه، اقدر اتحكم في التكييف. ما التكييف نفس الكلام. مش انت عارف ان ريموت التكييف ده جواه بطاريه؟ نفس الفكره. جميل جدا. تعال بقى نفهم الحوار ماشي ازاي. قال لك عند بدء تشغيل اللعبه تتحول الطاقه الكيميائيه المختزنه جوه البطاريه، الطاقه الكيميائيه اللي موجوده جوه البطاريه، الى طاقه كهربيه. ثانيه بقى. يبقى البطاريه دي جواها طاقه كيميائيه. لما احب اشغل جهاز معين، البطاريه بتحول الطاقه الكيميائيه الى طاقه كهربيه. ممتاز. فانت طبعا عارف بقى، انت فاهم من الفكره. الطاقه الكهربيه هنعمل بيها ايه؟ هستخدمها في تشغيل الاجهزه والتحكم فيها عن بعد. انا كده فهمت. يبقى ليه في بعض الاجهزه في حياتنا اليوميه زي التكييف، زي التلفزيون، زي الالعاب، مثلا لو عربيه سباق، طيار هليكوبتر، ازاي الحاجات دي بنتحكم فيها؟ ازاي بنشغلها؟ بتلاقي ان الريموت بيبقى جواه بطاريه. البطاريه جواها طاقه كيميائيه كمصدر للطاقه، حيث ان البطاريه تحول الطاقه الكيميائيه الى طاقه كهربيه. وانت عارف ان الطاقه الكهربائيه نقدر نشغل بيها الاجهزه ونتحكم فيها. اعتقد كده انت بقيت معلم، بقيت استاذ فيها. جميل. يبقى عند بدء تشغيل اللعبه تتحول الطاقه الكيميائيه المختزنه في البطاريه الى طاقه كهربيه. تتدفق يعني تتحرك الطاقه الكهربيه من احد جانبي قطبي البطاريه الى الجانب الاخر. كوماندر انا مش فاهم. تعالى اشرح لك بكل بساطه. شايف البطاريه دي؟ ابسط شكل البطاريه انت بتشوفه على طول، اللي هو زي مثلا البطاريه الموجوده في الريموت. بتبقى عامله ازاي؟ بتبقى عامله كده. ركز كده. بيبقى ليها بوز صغنن كده. افتح كده، هات كده الريموت بتاع التلفزيون وطلع البطاريه، هتلاقيها شبه الشكل ده. اي بطاريه زي ما اتفقنا ان جواها كده طاقه كيميائيه مختزنه، صح؟ اي بطاريه يا ولاد بيبقى عندها قطبين جانبين. قطب بيبقى موجب وقطب بيبقى سالب. تاني، اي بطاريه بيبقى عندها قطبين، عندها ناحيتين عكس بعض، ناحيه موجبه وناحيه سالبه. قطب موجب قطب سالب. تمام؟ جزء موجب وجزء سالب. حلو قوي. فبيقول لك ايه؟ ان الطاقه الكهربيه بتتولد ازاي؟ مش احنا اتفقنا البطاريه دي هتاخد الطاقه الكيميائيه وتخليها الكهربيه؟ ايوه. ازاي بقى؟ قال لك البطاريه بتعمل ايه؟ تتدفق الطاقه الكهربائيه. الطاقه الكهربائيه بتتحرك من ناحيه للتانيه، من قطب الى اخر. فلما ده يحصل بيتولد الطاقه الكهربائيه اللي بقدر اشغل بيها الاجهزه. تمام؟ يبقى تاني خطوه ايه اللي بيحصل؟ تتدفق الطاقه الكهربائيه من احد جانبي قطبي البطاريه الى الجانب الاخر. طب ولما ده يحصل ايه اللي لما الطاقه الكهربائيه تنتقل من ناحيه للتانيه، من موجب لسالب، من قطب الى اخر، ايه اللي يحصل يعني؟ قال لك تتحول الطاقه الكهربائيه في اللعبه الى صور اخرى طاقه مثل الطاقه الحركيه والصوتيه. ازاي؟ مش احنا اتفقنا بعد ما انا طلعت طاقه كهربائيه ايه اللي يحصل؟ مش الطاقه الكهربائيه دي انت مثلا بتشغل بيها العربيه؟ العربيه اللعبه دي هي عملت ايه؟ هي العربيه لما انا شغلتها وابتديت ان انا اعمل ايه؟ هتقولي بحركها. يعني حولت الطاقه الكهربائيه الى طاقه حركيه. اديت العربيه اللعبه دي اديتها طاقه كهربائيه، فعملت ايه؟ حولتها من طاقه كهربائيه الى طاقه حركيه، بدليل ان العربيه اتحركت. صح؟ ده كمان ممكن العربيه دي بيبقى فيها مثلا صوت او كلاكس، فاداني كمان طاقه صوتيه. تمام؟ اذا فتتحول الطاقه الكهربائيه في اللعبه الى صور اخرى للطاقه مثل الطاقه الحركيه والطاقه الصوتيه. تعال نقولها اخر مره. احنا بنشرح ايه دلوقتي؟
بنشرح دلوقتي ايه الطاقة في السيارات اللعبة او الاجهزة التي يتم التحكم فيها عن بعد. تمام. الفكرة مبنية على ايه؟ الفكرة مبنية عند تشغيل اللعبة تتحول الطاقة الكيميائية المختزنة داخل البطارية إلى طاقة كهربائية. فالطاقة الكهربائية دي بتعمل إيه؟ تتدفق وتتحرك. اكتب كده عند كلمة تتدفق عشان تبقى فاهم. تتحرك. تتدفق معناها تتحرك. تمام؟ تتحرك أو تتدفق الطاقة الكهربائية من جانب إلى آخر، من أحد قطبي البطارية إلى الجانب الآخر. تمام؟ بعد كده لما ده يحصل فتتحول الطاقة الكهربية اللي موجودة في اللعبة أو موجودة في الجهاز إلى صور أخرى من الطاقة زي الطاقة الحركية أو الصوتية. تمام؟ عشان تبقى فاهم أكتر إن أنا مش عايز أكروتك، تعالى نطبق اللي إحنا لسه شارحينه ده على عربية اللعبة اللي بتشتغل بالريموت. دلوقتي أنا اشتريت لك لعبة بتتحرك بالريموت، اللي هي عربية السباق اللي بتتحرك، تمسك الريموت كده وتقعد تتحرك بيها. تمام؟ طيب انت حطيت فيها بطارية، ده مصدر الطاقة. تمام. البطارية في الأساس مصدر الطاقة اللي فيها نوع الطاقة ايه؟ طاقة كيميائية. جميل. أول ما أبدأ إن أنا أشغل اللعبة تتحول الطاقة الكيميائية إلى طاقة كهربية. الطاقة الكهربية بتتحرك من أحد قطبي البطارية إلى الجانب الآخر. تمام. فتنتج صور أخرى من الطاقة على حسب بقى الجهاز أو على حسب اللعبة. فمثلا في المثال بتاعنا تتحول إلى طاقة حركية. طب مثال التلفزيون تتحول إلى طاقة صوتية، ما لما بشغل التلفزيون بيديني صوت وصورة وهكذا. تمام؟ طيب ركز بقى في الحتة اللي جاية دي. عند نفاذ شحن للبطارية، طب ما البطارية دي جواها طاقة بس ليها آخر، يعني هيجي في يوم وتخلص، بدليل إن الريموت بتاع التلفزيون أنت بتستخدمه مدة طويلة بس هيجي وقت وتلاقي ان انت محتاج تغير البطاريه دي. اذا فالبطاريه دي هيجي لها وقت وهتخلص، الطاقه اللي جواها هتخلص. طيب لما الشحن بتاعي يخلص نعمل ايه؟ قدامنا خيار من اتنين. الاول هو اعاده شحنها مره اخرى. استنى القلم اشغله اهو. اعاده شحنها مره اخرى، اشحنها من تاني، اديها طاقه تاني. تمام. زي ايه مثلا؟ زي مثلا التليفون ده مش جواه بطاريه. ايه اللي بيحصل لما انت بتمسك التليفون بتاعك وتروح وتلعب عليه وتشغل عليه سوشيال ميديا وهكذا؟ مش بيجي تلاقي البطاريه بتخلص؟ فايه اللي بيحصل؟ انت بتحطه في الشاحن عشان تشحن البطاريه بتاعت التليفون من اول وجديد. يبقى اول حاجه ان انا اعمل ايه؟ اعمل اعاده شحن مره اخرى عن طريق توصيلها بالشاحن عشان اشحن البطاريه من اول وجديد، زي البطاريه بتاعت التليفون. طب هل كل الاجهزه بتشتغل كده؟ لا، في اجهزه لازم استبدل ببطاريه جديده، زي الريموت بتاع مين؟ بتاع التلفزيون او بتاع التكييف. يبقى تاني، اي بطاريه لو الشحن اللي فيها خلصت، لو الطاقه اللي فيها خلصت، قدامي حل من اتنين على حسب طبعا. ممكن ان انا اعيد شحنها مره اخرى زي البطاريه اللي موجوده في التليفون، او ان انا ابدلها ببطاريه اخرى زي اللي موجوده في الريموت بتاع التكييف او بتاع التلفزيون. تمام. طيب تعتمد معظم الأجهزة المستخدمة في حياتنا اليومية على الكهرباء كمصدر للطاقة، ولكن هناك أنواع أخرى لمصادر الطاقة اللازمة عند تشغيلها. زي إيه؟ قال لك الغاز مصدر للطاقة بيستخدم في تشغيل الأفران وسخانات الغاز. يعني أنت مثلا السخان اللي بيشتغل بالغاز هو بيسخن لك المية إزاي؟ يستخدم أنهي طاقة؟ يستخدم الغاز كطاقة. تمام؟ طيب مثال تاني، الطاقة الشمسية اللي بتستخدم في تشغيل الآلة الحاسبة. إزاي؟ في بعض الانواع من الالات الحاسبه اللي هي بتلاقيها لونها فضي من قدام دي، مش هتلاحظ انها عليها كده جزء صغير كده؟ الجزء الصغير ده ماله؟ ده عباره عن لوحه شمسيه. بتعمل ايه؟ بتبدا انها تاخد الطاقه الشمسيه او الطاقه الضوئيه وتبدا انها تستخدمها في انها تشغل الاله الحاسبه. تمام. والسخان الشمسي، ايه السخان الشمسي ده؟ السخان الشمسي ده عباره عن سخان، ده عبارة عن سخان بيتحط هنا فوق برضو المنازل والبيوت. بيعمل ايه؟ بياخد الطاقة الشمسية ويسخن المية عشان الناس تستخدمها. اذا فالسخان الشمسي ده عمل ايه؟ اسمه سخان شمسي. سخان لانه بيسخن المية، وشمسي لانه بيستخدم الطاقة اللي جاية من الشمس اللي هي الطاقة الحرارية والطاقة الضوئية. فهو عمل ايه هنا؟ استخدم حرارة الشمس في انه يسخن المية عشان يديها للناس. تمام؟ اذا فالسخان الشمسي مصدر الطاقة اللي بيستخدمها هي الطاقة الشمسية. طب وبالنسبة للأفران، الفرن وسخانات الغاز بيستخدموا الغاز كمصدر للطاقة
اللي بيستخدموها. طيب نشاط 3 بقى بيتكلم عن ايه؟ عربة استكشاف المريخ. ركز معايا. قال لك تهتم الدول المتقدمة تكنولوجيا باستكشاف الفضاء الخارجي البعيد جدا عن الأرض. طيب هنعمل ده ازاي؟ ازاي هنستكشف الفضاء البعيد ده؟ هل ينفع ان احنا نروح بنفسنا؟ لا، صعب جدا. امال ايه اللي يحصل؟ قال لك تستخدم لأداء هذه المهمة أجهزة مثل المركبات الفضائية أو الروبوتات يتم تشغيلها عن بعد. يبقى الإنسان عشان صعب إن هو يسافر للفضاء بنفسه ويستكشف الكواكب والأجرام البعيدة جدا عن الأرض، فإحنا عملنا إيه؟ بدأنا إن إحنا نصنع مركبات فضائية أو مسبار يعني مركبة فضائية تستخدم لاستكشاف الفضاء. تمام؟ فاحنا بدأنا ان احنا نصنع روبوتات، نصنع مركبات فضائية عشان نبعتها تستكشف الفضاء الخارجي بدل ما احنا نروح لصعوبة طبعا حاجة شبه كده. طيب ايه رأيك؟ هل تحتاج هذه الأجهزة إلى طاقة لبدء تشغيلها؟ طبعا. خلاص انت فهمت الفكرة بقى. معظم الأجهزة بتحتاج طاقة عشان تتحرك، محتاجة طاقة عشان تقوم بوظيفتها. اذا فانا عشان اجيب مركبات فضائيه وابعتها للفضاء الخارجي فاحنا محتاجين نمدها بالطاقه. تمام. احنا بقى عايزين نستكشف المريخ، استكشاف المريخ. تمام. كوكب المريخ هو واحد من الكواكب الموجوده في المجموعه الشمسيه. تمام. طيب يبعد كوكب المريخ، ركز عشان ده سؤال امتحان، يبعد كوكب المريخ عن الارض مسافه كبيره للغايه تبلغ حوالي 54 مليون كيلومتر. تاني، يبقى المسافة ما بين الكوكب اللي احنا عايشين عليه كوكب الأرض وما بين المريخ، المسافة بيننا قد إيه؟ 54 مليون كيلومتر. مسافة مهولة جدا، مسافة مهولة جدا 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 جدا. تمام؟ طيب تستغرق المركبة الفضائية فترة 6 أشهر أو أكثر للوصول للمريخ. طيب المسافة دي بقى لو احنا هنبعت لكوكب المريخ أي مركبة فضائية هتاخد وقت قد إيه؟ هتاخد 6 شهور أو أكتر. تمام؟ وده برضو سؤال امتحان ركز عليه. تمام؟ أجي أقول لك مثلا تستغرق المركبات الفضائية 4 أشهر، لا مش 4 أشهر، 6 أشهر أو أكتر. مثال بقى كده إيه؟ في الحقيقة إن احنا من أكتر من 12 سنة بعتنا يا ولاد مركبة فضائية. المركبة الفضائية دي سميناها كيوريوسيتي، اسمها كيوريوسيتي. تمام؟ طيب مالها بقى عربة استكشاف المريخ كيوريوسيتي دي؟ قام الإنسان بإرسال العديد من البعثات التي لم تضم أشخاصا إلى كوكب المريخ. قلت لك قبل كده أنت عشان تبعت بشر مسافة 54 مليون كيلومتر صعب جدا. هتعملها إزاي؟ هتوفر لهم أكل إزاي؟ هتوفر لهم أكسجين كافي يقضيهم المدة دي إزاي؟ افرض لا قدر الله حصل عطل في المركبة، أنت كده هيضيعوا في وسط الفضاء. فمن الخطير جدا إن احنا نرسل بعثات أو أشخاص زينا إلى الفضاء إلى المريخ بالمسافة المهولة دي. فاحنا لازم نعمل ايه؟ لازم نعتمد على المركبات الفضائية والروبوتات والتحكم فيها عن بعد زي ما بعتنا المركبة الفضائية او المسبار الفضائي كيوريوسيتي. تمام؟ عربة استكشاف المريخ. طيب تعتبر عربة استكشاف المريخ كيوريوسيتي أحد أشهر الروبوتات التي تم إرسالها إلى سطح كوكب المريخ. إحنا بعتنا المركبة كيوريوسيتي علشان تستكشف المريخ، تشوف شكل الحياة هناك عامل إزاي، الظروف الجوية عاملة إزاي، التربة عاملة إزاي، إيه مكونات التربة اللي هناك، هل هناك في مية ولا مفيش، هل هناك في كائنات حية ولا مفيش. تمام؟ حتى بصوا يا ولاد أهو، ده شكل أهو كيوريوسيتي، هو ده شكلها، ده صورة ليها وهي على كوكب المريخ. تمام؟ طيب ركز بقى في دي عشان الجزء اللي جاي ده بيجي منه أسئلة كتيرة جدا. مصادر الطاقة في عربة استكشاف المريخ كيوريوسيتي. مش احنا اتفقنا ان كيوريوسيتي دي مركبة فضائية وهو عبارة عن جهاز هيقوم بوظيفة معينة؟ يبقى اكيد كيوريوسيتي هي كمان محتاجة طاقة، صح؟ طيب احنا بقى هنحط لها طاقة عاملة ازاي؟ ايه مصدر الطاقة اللي هيخليها تستكشف المريخ؟ ايه مصدر الطاقة اللي هيخليها تتحرك وتاخد عينات من التربة وهكذا؟ تعال نشوف. تحتاج عربة كيوريوسيتي إلى الطاقة الكهربية لتشغيلها خلال عملية الاستكشاف. إذا فأول معلومة عرفناها إن كيوريوسيتي دي عاملة زي التليفون بتاعنا. التليفون بتاعنا عشان يشتغل محتاج طاقة كهربية، التلاجة عشان تشتغل محتاجة طاقة كهربية، التكييف عشان يشتغل محتاج طاقة كهربية. إذا فالعربة الفضائية أو المركبة الفضائية كيوريوسيتي هي كمان محتاجة طاقة كهربية. طيب تستخدم العربة كيوريوسيتي البطاريات طويلة الأمد
كلمة الأمد يعني الأجل. يعني إيه الأجل أو الأمد؟ يعني وقت طويل. لما أقول طويلة الأمد يعني طويلة الأجل، يعني وقت طويل جدا. بالبلدي كيوريوسيتي بتستخدم بطارية بتعيش معاها لفترات طويلة جدا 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 جدا. فكر معايا ليه يعني؟ بكل بساطة، انت باعت مركبة على مسافة 54 مليون كيلومتر مننا، فهل ينفع ان البطاريه تخلص على طول؟ طب هنبدلها ازاي؟ فلازم نزودها، نحط لها بطاريه تعيش معاها فتره طويله. اذا فاول مصدر للطاقه الكهربيه في عربه كيوريوسيتي هي البطاريات طويله الامد، وكمان الالواح الشمسيه كمصدر للطاقه الكهربيه. اذا فكيوريوسيتي بتستخدم نوعين من مصادر الطاقه الكهربيه: بطاريات طويله الامد والالواح الشمسيه. تمام؟ عشان تنتج طاقة كهربية تقدر انها تشتغل وتتحرك. تستهلك عربة كيوريوسيتي الطاقة الكهربية وتحولها إلى صور أخرى للطاقة مثل الطاقة الحركية عشان تقدر انها تتحرك وتستكشف المريخ، والحرارية لتساعد على الحركة على سطح كوكب المريخ وتشغيل أجهزة الاستشعار والكاميرات عشان تقدر انها تصور وتستكشف المريخ. علل: يواجه العلماء صعوبة في استكشاف كوكب المريخ. ليه؟ بسبب طول زمن رحلة الوصول وصعوبة إرسال البشر. زي ما قلت لك، أنت عشان تبعت للمريخ محتاج 6 شهور أو أكتر. تمام. تعالوا بقى نحل مع بعض تدريبات الدرس الأول. السؤال الأول: اختر الإجابة الصحيحة. بيقول لك إيه؟ تقوم نقط بتحويل الطاقة الضوئية إلى طاقة كهربية. إيه من الأربع اختيارات دي بيحول الضوء إلى كهرباء؟ تمام. طبعا بعد ما تبص على الاختيارات هتلاقي ان الاجابه الصح هي مين؟ هي الالواح الشمسيه. ليه؟ اصل الالواح الشمسيه بتاخد الطاقه الضوئيه او الضوء اللي جاي من الشمس وبتحوله الى طاقه كهربيه بنشغل بيه الاجهزه المختلفه. 2. تختزن نقط بداخلها طاقه كيميائيه. زي ما اتفقنا، مين اللي بيخزن جواه طاقه كيميائيه؟ البطاريات، يبقى انا هدور على البطاريات. 3. عندما ينفذ شحن البطارية الموجودة في الجهاز نقوم بإيه؟ زي ما قلت لك، لو البطارية الشحن اللي فيها خلص قدامنا خيار من 2: يا نعيد شحنها مرة أخرى يا إما نبدلها ببطارية جديدة. فهبص على الاختيار هلاقي إعادة شحنها صح واستبدالها ببطارية جديدة صح. إذا فالإجابة ألف وجيم معا. طب إلقاها بالقمامة؟ لا. ليه أرميها في القمامة؟ لا. إذا فالإجابة الصح هي ألف وجيم. السؤال الثاني بيقول لك أكمل العبارة الآتية باستخدام الكلمات التي بين القوسين. تعال نشوف. 1. تعتبر البطاريات الموجودة داخل الألعاب التي يتم التحكم فيها عن بعد بمثابة مصدر للطاقة. يبقى البطارية اللي موجودة جوه اللعبة هي حاجة بتديني طاقة، مصدر للطاقة. تمام؟ طيب، تستخدم السيارات اللعبة التي يتم التحكم فيها عن بعد الطاقة الايه؟ الطاقة الكهربية. زي ايه؟ ما انا لسه شارح لك. انت عشان تحرك معظم الأجهزة انت بتستخدم ايه؟ الكهرباء او الطاقة الكهربية. طيب، تختزن الطاقة الكهربية داخل البطارية في صورة طاقة ايه؟ كيميائية. اتفقنا البطارية جواها طاقة نوعها كيميائية. الطاقة الناتجة عن الألواح الشمسية وتستخدم لتشغيل الهاتف المحمول هي ايه؟ الطاقة اللي نتجت من الألواح الشمسية وبنستخدمها عشان نشغل التليفون. هو التليفون بيشتغل بطاقة ايه؟ طاقة كهربية. ممتاز. كمل. ضع علامة صح أو غلط. 1. تتحول الطاقة من صورة إلى أخرى في الأجهزة المختلفة. فعلا الدليل على كده إيه؟ عندك مثلا كيوريوسيتي حولت الطاقة عن طريق الألواح الشمسية، الطاقة الضوئية اللي جاية من الشمس إلى طاقة كهربية تستخدمها للحركة، وهكذا. تمام؟ عندك المصباح أخذ الطاقة الكهربية إلى طاقة ضوئية وحرارية. إذا فالطاقة بتتحول من شكل إلى آخر، من صورة إلى أخرى داخل الأجهزة المختلفة. ده فعلا صح. تستغرق المركبات الفضائية حوالي 6 أسابيع حتى تصل المريخ. لا، احنا اتفقنا انها بتاخد 6 شهور على الأقل، يعني 6 شهور أو أكتر. إذا فالإجابة دي غلط، مش 6 أسابيع، ده 6 أشهر. ركز. 3. لا تحتاج الأجهزة إلى طاقة إلى تشغيلها. لا طبعا غلط، هي بتحتاج طاقة. انت عشان تشغل الجهاز التكييف مثلا فانت محتاج طاقة، عشان تشغل التليفون فانت محتاج طاقة، عشان تشغل التلاجة فانت محتاج طاقة. اذا فيقول لي لا تحتاج الأجهزة إلى طاقة، لا هي بتحتاج. اذا فالإجابة دي غلط. تمام؟ طيب. 4. انظر للعربية كيوريوسيتي التي أمامك اهي. تمام؟ ثم أجب. طيب، صممت هذه العربة لاستكشاف كوكب ايه؟ زي ما اتفقنا كوكب المريخ. راجع معايا. اللي بيبعد عن كوكب الأرض مسافة 54 مليون سنة.
ما مصادر الطاقة التي تستخدمها هذه العربية؟ اتفقنا انها بتستخدم الطاقة الكهربية، تمام، التي تستمدها يعني بتاخدها منين؟ من مصدرين: البطاريات طويلة الأمد، يعني البطاريات اللي بتعيش لمدة طويلة، وكمان الألواح الشمسية. طبعا اعذروني على الخط، ولكن زي ما انت شايف صعب ان انا اكتب كده، محتاج حاجة اسند عليها، لكن انت سامع وفاهم انا بقول ايه. تمام. طيب، علل لما ياتي: واجه العلماء صعوبة في استكشاف كوكب المريخ. ليه؟ اتفقنا لان الوقت اللي بياخد عشان اقدر ان انا اوصل للمريخ حوالي 6 شهور او اكتر، وصعوبة ارسال بشر على الارض. هو بص، حتى احنا لسه قايلينها اخر حاجة اهو يواجه ليه العلماء صعوبة في استكشاف كوكب المريخ؟ ليه؟ بسبب طول زمن رحلة الوصول وصعوبة إرسال البشر، بياخد وقت طويل جدا 6 شهور. طيب، ماذا يحدث عند نفاذ شحن بطارية سيارة العربية؟ زي ما اتفقنا، لما البطارية تنفذ قدامنا خيار من اتنين: إعادة شحنها، ده أول اختيار، أو يا إما تاني اختيار استبدالها ببطارية جديدة. تمام كده يا ولاد، الحمد لله نكون خلصنا شرح الدرس الأول في أول درس في المنهج. تمام، أول درس في منهج علوم الصف الرابع الابتدائي للترم الثاني بعنوان الأجهزة والطاقة من المفهوم الأول. تمام، إن شاء الله هنكمل مع بعض بقى المنهج. ما تنساش أهم حاجة إن أنت تدعمني عشان أقدر إن أنا أكمل. دعمك باللايك ده بيساعد ان هو ينتشر لطلبة اكتر واولياء امور اكتر، وكمان ما تنساش ان انت تشترك في القناة وتسيب لي كومنت جميل زيك. تمام، اتمنى ان انتوا تكونوا فهمتوا الدرس كويس واستوعبتوه. سلام.